اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ النهارده يا حبايبي هنعمل مع بعضينا صينية المكاريلي بالبطاطس الحلقات. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة وجميلة جدا جدا. في 10 دقايق هتكوني عاملة أحلى صينية بطاطس بالمكاريل. الطريقة سهلة والمكونات اللي معانا برضك سهلة جدا. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. انا كان معايا هنا سمكتين كبار كده من المكاريل. انا شطفت واحده وقطعتها، والتانية دي قلت ايه اغسلها معاكم بردك، لان في بنات كتير يا حبايبي اللي هم ايه لسه مبتدئين، ممكن يكونوا لسه مش عارفين يغسلوا السمكيه. تعالوا بقى على الحوض ونشوف هنعمل فيها ايه. هنا السكينه كانت تلمة معايا، قلت اروح بقى على الحوض واتعامل. هنا بقى هنشيل الراس خالص، نستغنى عنها عشان الراس دي هي اللي بتبقى فيها كميه الزفاره. وهنفتح البطن بتاعتها كده، ونشيل اي حاجه ملهاش بقى لازمه في قلب البطن. دلوقتي انا هطلع البطارخ هحطها على جنب. السمك المكاريلي ده كان تحفه وجميل جدا اهو. دلوقتي بقى كده انا هحط البطارخ كده على جنب، عقبال ما انا اشطف السمكيه كويس قوي. هنا بتنزلي اي حاجه بقى ملهاش لازمه في قلب السمكيه، واهم حاجه عندي السلسله، اي دم بقى متجلط او اي دم سميك كده بنشيله بايديكي كده، بيطلع في منتهى السهوله. عندك الفرشة اللي هي بتاعت السمك برضك هتطلع معاكي في منتهى السهولة. بس عشان السمكية ما تتهريش مننا، لان السمك المكاريلا من الحاجات الرقيقة، يعني الحاجات اللي هي من النوع اللي بتتهري بسرعة. بايديكي كده في منتهى السهولة هتطلع معاكي كل حاجة. انا فتحتها بقى من تحت خالص كده عشان ادخل كل بقى التتبيلة في قلب السمكية، وكمان اتاكد انها اتشطفت كويس قوي اهو. اي بقى دم كده متقلط في قلب السلسله بتشيلها كده بايديكي، والدم اللي هو بيبقى في الجوانب كده بصي في منتهى السهوله بتطلع معاكي. المهم ما نخليش اي حاجه سودا كده تبقى في السمكه، في بطن السمكه من جوه، عشان الحاجات دي كلها بتعمل ريحه زفاره في قلب السمك المكاريل. وكلنا عارفين السمك المكاريل بيبقى فيه نسبه من الزفاره جامده. لو ما اتشطفش حلو السمك مش هيتاكل. اهم حاجه في شطيفه اهو. بص بيطلع في منتهى السهوله، وبالراحه كده واحده واحده عشان ما نهريش مع بعضين، ما نهريش السمكيه. اي حاجه سودا كده من الجوانب بنروح شايلينها. انا عملت السمكيه دي معاكم عشان انا في بنات كتيره لسه مبتدئه، بنات لسه متجوزه، ومعايا ناس شطار كتير قوي عارفين كل حاجه في السمك. بس في بنات كتيره لسه برضك لسه متجوزه وما تعرفش. بنشيل اي حاجه بقى فيها كده اهوت، وبنشيل اي دم متجلط في قلب السلسله. مهم. واحده واحده مع نفسك كده بتشيلي كل الحاجات اللي ملهاش لازمه في قلب السمكيه. حابه بقى السمكيه تبقى بطولها زي ما هي كده وهي سليمه تمام. حابه تقطعها جزل زي ما انا هقطعها زي ما انت حابه. انا بقطعها جزل كده عشان اللي ياخد قطعه منها ياكلها كلها. اهم حاجه تتاكدي ان ما فيهاش اي دم متجلط او اي زفاره. انا كده قطعت السمك كله بالطريقه دي. هننقعه بقى بايه؟ هننقعه بليمون وخل. الليمون بقى زي ما انت عاوزه، 3 4 ليمونات كده كبار بالقشر بتاعهم، وتروحي حاطاها في قلب الميه بتاعه الشتيف دقيقتين، وتروحي شطفاه بقى كويس من من الميه والخل. حابه تحطي معلقتين من الدقيق، الدقيق كمان بيمتص اي زفاره. بس بردك الليمون والخل بيمتص اي زفاره، ومش هيخلي ان شاء الله ريحه زفاره معاكي خالص. كده معلقتين 2 بس عشان السمك معاكي ما يتريش من الخل. مهم. خلاص بعد ما شطفت السمك كويس قوي وصفيته، هحطه بقى على جنب كده. معايا هنا التتبيله معايا فنجان من الليمون ونص فنجان من الخل، ومعايا التوابل بتاعتي من كل حاجه، معلقه كبيره، معلقه كبيره من الكزبره، معلقه كبيره من الكمون، معلقه كبيره من الملح. ومعايا هنا قرنين من الفلفل الرومي، وقرنين من الفلفل الحامي، وهرسه شطه، وقرن وبتاع ده راس توم كبيره مفرومه. هنا بقى الطماطم والبصل زي ما انت حابه، حبه حلقات تمام، حبه مكعبات زي ما انت حابه. ومعايا جزريه هنا مبشراها برضك، ومعايا قرن فلفل رومي مقطعه حلقات، ونص كوبايه زيت.
ومعايا حبايتين هنا من البطاطس. البطاطس تقطعيها حلقات رفيعة قوي، لان ممكن البطاطس تستوي مع السمك يستوي معاكي قبل البطاطس. يعني شفت الشيبسي اتخن من سمك الشيبسي بشوية، صغيرين جدا عشان كله يستوي مع بعضه. تعالي بقى نعمل الخلطة بتاعتنا دي. انا دلوقتي عملت الفلفل مع الليمون والخل، ضربته كويس قوي في قلب الكبة بتاعة الخلاط. انزل بقى على الهريسة والثوم. دلوقتي بقى هقلب المكونات دي كلها ببعضها بالتوابل. هنا معلقة كبيرة بقى من الملح، كزبرة، كمون. والملح حسب الرغبة، في ناس بتحبه بقى حادق، ناس بتحبه مظبوط، ناس بتحبه الملح بتاعه عادم، زي ما انت حابة. انا بحب الاكل يكون الملح بتاعه مظبوط. دلوقتي بقى انا هقلب كل المكونات دي بقى مع بعضها عشان تمتزج مع بعضها وتبقى ايه، الطعم واخد من كله ببعضه يعني. حابة تحطي هريسة الشطة تمام، مش حابة براحتك خالص. بس الصراحة هريسة الشطة بتديها طعم حلو قوي، الهريسة الحمراء. انا بقلبه كويس قوي كده. والبتاع ده، الخلطه دي لازم تكون عندك في الفريزر. عملتي بقى بتنجان في اي وقت، بتنجان مخلل، حبيتي تعملي طماطم مخلله اي حاجه بقى مخلله تحبي تعمليها، يبقى الخلطه عندك جاهزه. انا بدوق هنا الحدق كده تمام ومظبوط قوي. انا الصراحه عندي الخلطه دي في الفريزر ما بقطعهاش، بس انا عملتها علشان ايه، اللي مش عارفها يعرفها. دلوقتي جبت بقى الصينيه بتاعتي كده، ومعايا هنا طماطم مكعبات وبصل مكعبات. حابه تحطي شرايح زي ما انت حابه، الاكل اذواق، اللي انت حباه اعمليه، اي حاجه تطلع من ايدك زي الفل. انا هو دلوقتي حطيت الجزرايه اللي كنت بشراها، وحاطه نص قرن الفلفل الرومي اللي انا كنت عاملاه. والحاجات الشرايح الخضار الشرايح ده انا هحطه من فوق الايه، من فوق الوش. حابه تقطعي كله شرايح زي ما انت حابه، حابه تقطعي كله مكعبات زي ما انت حابه. زي ما اتفقنا الاكل اذواق، واي حاجه هتعمليها من ايديك هتطلع زي القمر. اهو دلوقتي كده انا نزلت بالبطاطس بتاعتي. والبطاطس اهم حاجه السمك بتاعها ما يكونش تخين، هو مش زي البطاطس بالفراخ، لان الفراخ بتاخد وقت، اما السمك ما بياخدش وقت معانا في الفرن. هنزل هنا اهو بمعلقتين كده كبار من الايه، من الدقه اللي انا عملتهم دولت. عايزه اقول لك ريحه الدقه دي تحفه وجميله جدا، حاجه كده قمر. هتقلبي بقى الخلطه دي كلها كده ببعضها، وتستفي بقى الصينيه بتاعتك حلوه قوي. يا ريت يا حبايبي نتفرج للفيديو للنهايه، يا ريت، او نص الفيديو، انا مش طماعه، اتفرجوا لحد نصه حتى. اهو انا معايا هنا السمك فتحته، ونحط بقى في قلبيه الايه، الخلطه بتاعتنا القمر دي. والطعم والله تحفه تحفه تحفه، طعم السمك وطعم البطاطس بيبقى كله شارب من بعضه كده، تحس ان مكرمل كله مع بعضه. ولا الزيت اللي بينزل من البطاطس والسمك بيتاكل بالعيش طعمه حلو قوي، اللي هو الصوص اللي بينزل منه. انا دلوقتي كده هحط كل الخلطه كده في السمك. مش حابه تقطعي السمك وعامله حابه السمكيه تبقى الواحده بوحدتها، تحشي البطن بتاعها عادي خالص وتحطيهم جنب بعض. اما انا بحبها جزل كده ومقطعه كده، بحيث اللي ياخد خرطه يخلصها كلها. اي سمك عندك بقى ينفع معاه الخلطه دي. عملتي مكرونه، عملتي بولتي، عملتي اي حاجه، خلطه السمك دي بتبقى تحفه في جميع الخلطات. والسمك بيحب الليمون، كتري في الليمون، سمك يعني ليمون. الليمون الصراحه بيديله مزازه وريحه وطعم، وبيضيع اي ريحه زفره معاكي، وبيديها في نفس الوقت طعم حلو قوي. او انا كده بقى حطيت الخلطه بتاعتي في السمك بتاعي كله كده، وستفت الصينيه بتاعتي حلوه قوي، عشان تتأكدي ان البطاطس كلها تبقى طعمها واخد من طعم السمك. مهم. ستفي الصينية بتاعتك بالسمك كده حلو. عايزه اقولك طعمها بيبقى تحفة وريحتها جميلة جدا. مهم. دلوقتي بقى هنزل بالشرايح اللي عندي، الخضار الشرايح اللي هو الفلفل والطماطم والبصل. ستفي بقى الصينية بتاعتك حلوة قوي، العين بتاكل قبل البق.
حابه كله يبقى شرايح الخضار تمام، حابه نص ونص زي ما انا عامله كده، زي ما انت حابه. الاكل ده بيبقى اذواق، واي حاجه انت هتعمليها بايديك وبحب لاولادك بتطلع حلوه. بس هنستفها بقى كويس قوي كده، وندخلها بقى على فرن تكون سخن. هي مش هتاخد في الفرن نص ساعة، يعني هي كبيرة قوي نص ساعة. عشان كده بقولك البطاطس لازم تكون رقيقة. الفراخ هي اللي بتاخد وقت، في الفراخ بنقطعها تخينة، حلقات تخينة. اما في السمك حلقات رفيعة، لان السمك ما بياخدش وقت. هتلاقي السمك استوى معاكي والبطاطس لسه نية. ناخد بالنا بس من ايه، من الملحوظة دي. خلاص بعد ما ستفت هنا بقى الصينية بتاعتي كده، ومسحت الصينية حلوة عشان ما فيش حاجة تلزق فيها. هنزل هنا بقى بمعلقتين كده من الايه، من التتبيلة بتاعتنا القمر دي. فعلا ريحتها تحفة وجميلة جدا اهي. بعد كده هنزل بقى بايه، بنص كوباية من الزيت. انا معرفش الشاشة اتقلبت معايا ليه، بس تمام اهي. هننزل الزيت كده اهو نص الكوباية. هندخلها بقى في فرن يكون انا مسخنه الفرن كويس قوي. دلوقتي هغطي عليها، يا دوبك هتاخد نص ساعة في الفرن، وبعد كده شغل الشواية يا دوبك تديها لون احمر فاتح كده، مش عاوزين نسودها تحت الشواية، ونطلعها من الفرن. وكده احنا خلصنا السمك المكاريل. تعالوا بقى نشوف السمك البلطي هنعمل فيه ايه. السمك البلطي بردك شطفته كويس قوي وصفيته، نفس الشتيف اللي انا شطفته مع السمك اللي هو المكاريل. عملته شطفته بليمون وخل ومعلقتين كده من الدقيق، لحبه تحطي دقيق، حبه مش حبه خلاص. هو الخل والليمون بيضيع ايه، ريح الزفاره. وتخلي بالك بردك ما زوديش الخل عشان ما يهرش معاكي اللحمه بتاعه السمكيه. انا بقى هنا كده دبلها كويس قوي، وتعملها فتحات عشان تتاكدي ان التتبيله دخلت في الايه، في اللحم كله، ويديها طعم حلو كمان. كل واحده هندبلها هنوقفها على ايه، على ظهرها كده، عشان التتبيله ما تنزلش من ايه، من البطن بتاعتها. ونخليها نص ساعه في التتبيله دي. تكوني مثلا عملتي الرز، خلصت الرز، تروحي بادئه بقى في ايه، في السمك. هعمل كمان واحده معاكم اهي، واسيبها بقى تتدبل، واعمل الرز بقى معاكم. اهم حاجه تتاكدي بس ان اللحم بتاعه كله طايل، الخلطه دي طايلاها اهي زي ما انت شايفاها كده. سيبيها بقى نص ساعه عقبال ما تخلصي اللي وراكي، تبقي ايه، تبتدي فيها. هيكون اللحم بقى شرب من الخل والليمون والخلطه الحلوه دي. انا هعمل بقى الكميه كلها بالطريقه دي، واسيبها نص ساعه. تعالوا بقى نعمل الرز. انا معايا هنا بصلتين حلوين كده اهوت، من اللي هو الابيض. بشرته كويس قوي، وحطيت عليه حطيت فوقيه ربع كوبايه ايه، زيت. وهقلب كويس قوي لحد ما اديه اللون الاحمر الحلو. مهم. وتقلبي بقى حلو كويس قوي. هنعملها احلى من بتاع بره كمان، هنعمله احلى من الرز بتاع السمك اللي بره. هتقلبي فيه حلو قوي كده لحد ما تديه لون احمر حلو. دلوقتي سبت البصلايه تتحمر، ودلوقتي هنزل بقى ايه، خلاص انا كده كنت سايبه السمك كده بقاله نص ساعه. هنزل بقى التتبيله اللي انا حطيتها دي كلها. واهم حاجه تنزلي التتبيله وتتاكدي اللي هي نزلت من السمكه، عشان لما تيجي تبدريها وتحطيها في الزيت ما تبهدلكيش الزيت ولا ايه، اي حاجه تنزل في الزيت تتحرق معاكي. عشان يبقى الزيت معاكي نضيف من الاول للاخر كده، من اول سمكيه لاخرها. دلوقتي خلاص كده هو نزلنا التتبيله من السمكيه. دلوقتي بقى مبدرها كويس قوي. وانا هبدرها مرتين. اول مره تشرب كده معاها الدقيق، يعني السمكيه تشرب الدقيق كويس قوي. ترجع بعد ما تشرب الدقيق هتلاقيها زي عرقت كده، هتروحي راجعه تاني حطها في الدقيق. ده سر بقى القرمشه بتاعت بره.
عمري ما السمكية هتشرب معاكي زيت بالطريقة دي. اهو بطرف ايديكي كده تروحي مبدراها بردك من جوه، عشان الزيت ما يخشش جوه بردك، يخلي السمكية ايه معاكي طرية اهي. انا هعمل بقى الطريقه كلها بنفس الكميه كلها بنفس الطريقه. هيجيني كده انا عملتها، شفت بقى الدقيق شرب ازاي، السمكيه شربت ازاي من الدقيق. هرجع تاني ابدرها. انا هنا بعد ما حمرت البصلايه حلو كده، هنزل عليها بقى ايه بمعلقه بتاع ده سكر كبيره كده، هكرملها مع الايه مع البصلايه. اتفرجي بقى على الطعم بعد ما بتكرملي السكر بالبصل. الصراحة بتديها طعم حلو قوي، بس تخلي بالك لان لو سبت البصلاية تتكرمل زيادة عن اللزوم هتتحرق معاكي، وهتخلي طعم البصلاية معاكي كمان تبقى ممررة. ولا تحمري البصل قوي بدرجة ان انت تحرقيه تخليه اسود، ولا تكرملي معاكي السكر بدرجة انك انت تخليه يمرر. اهو احنا هنقلب الاتنين كده ببعضهم كويس قوي، وتتأكدي ان هو اتقلب كويس قوي. بيكون معاكي بقى ازازة المية، عشان ايه السكر بيتكرمل بسرعة، عشان ما يمررش زي ما انا قلتلك معاكي. اهو كده. دلوقتي بقى انا هنزل بالايه بمعيار الميه بتاع الرز، حسب بقى انت عامله نص كيلو بقى عامله كيلو. الرز بقى حسب الكميه اللي معاكي بتنزلي بمعيار الميه. انا نزلت بقى بالميه اللي عندي كده، لسه عاوزه محتاجه ميه تاني. اهو حلو قوي كده. هسيب بقى البصليه كده اهوت مع التوابل يجي دقيقتين كده. دلوقتي معايا ملح وكمون، هقلبهم بقى كويس قوي في قلب الميه. هغطي عليه دقيقتين بالظبط مع البصلايه تتهري شويه مع الميه، وتدينا اللون الحلو ده. شفتي لون الميه بقت عامله ازاي. انزلي بقى هنا اهو بالايه بالرز، كأنك بتعملي بقى رز عادي، الكميه اللي انت عاوزاها بقى من الرز. وبعد كده بتقلبي بقى الرز عادي خالص، كأنك بتعملي رز عادي خالص. واول ما الرز يتشرب معاكي الميه بتوطي عليه لحد ما ايه ما يفلفل معاكي. دلوقتي انا كده قلبت الرز مع الميه مع البصله. مهم. دلوقتي بقى اول ما هيتشرب اروح موطيه عليه، وكده الاكل بتاعنا النهارده خلص. انا قليت السمك عشان ما اطولش عليكم. وخلصنا الاكل بتاعنا. لو وصلنا بقى لحد كده في الفيديو ما ننساش بقى الاشتراك ولايك وكومنت حلو كده زيكم. لو مش مشتركين عندي في القناه فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. واهو بص السمك عامل ازاي مكرمل بالبطاطس، طعمه تحفه والريحه كانت قمر. بس اديت له يا دوبك بس لون في الشوايه. لون بسيط قوي. والبطاطس معانا كانت مستويه وتحفه. بص الرز كان تحفتين. شفت اللون بتاع الرز عامل ازاي من البصلايه والسكر. والبطاطس معانا كانت مستويه حلوه قوي. والسمك مش شارب معانا زيت عشان انا دبلته مرتين في قلب الايه في قلب الدقيق. وعملت طماطم مخلله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.